السلام عليكم. طبعا اليوم فيديو كثيرين منكم طلبوا بالتعاليق انه نزل على هذا الفنان. صلوا على سيدنا محمد. طبعا فنان مشهور ويستحق الاحترام والتقدير، عندليب الفن، الفنان حاتم العراقي. خليكم ويانا نشرح لكم على قصة هذا الفنان كامل، شنو اصله، وين يسكن، شنو فصله، ايش قد عمره، ايش قد عنده من الاولاد، اخوانه، عائلته، باي مدينة، كامل شرح مفصل ودقيق واكيد. خليكم ويانا. الفنان حاتم العراقي. حاتم العراقي بدأ مسيرته مالت الفن 1990. العراقي هو مغني وملحن بنفس الوقت. حاتم العراقي عدد أفراد عائلته 7، 3 بنات و4 ولد، هو ولد الرابع. 3 ولد، حيدر وعلي وحازم. حيدر وعلي وحازم ثلاثتهم متوفين، هو الوحيد باقي من الولد. حاتم العراقي حاتم مشعود، العشيرة عزاوي. عزاوي يسكن قديم الزمان في بغداد، في مدينة الثورة بالتحديد، وحت ميلاده بمدينة الثورة. مواليد الفنان حاتم 1969. هسه كثير منكم يقولون كبير. حاتم العراقي عمره 55 سنة، بس هو ما يبين عليه، مبين بعده شباب. حاليا حاتم العراقي يسكن في دبي الإمارات. حاتم العراقي يمتلك فقط الجنسية العراقية، بس يسكن في دبي الإمارات بالتحديد، وماخذ الإقامة الإماراتية. عدد أفراد عائلة حاتم العراقي هم 7، الأب والأم، حاتم العراقي وزوجته، و5 أولاد، بنية وحدة و4 ولد، أحمد وسعد وقصي وعدي. الناس يلغبون الفنان حاتم العراقي وهو عندليب العراق للمواويل والألحان، يعني صوت حلو جميل بحة، كل الصفات الحلوة موجودة به. لا تنسون اللايك والاشتراك لنستمر أكثر وأكثر. تحياتي لكم.